شو بهم طلاب الأكاديمية خايفين؟ يه، ليش مرسوم الرعب على وجوههم؟ شو سامعين؟ شو ناطرين؟ هالحالة عند الطلاب سببها زيارة الشريف وسعد. مضطرين نكون قاسيين. أسامة الرحباني بيزور الأكاديمية بعد كل prime لوضع النقاط على الحروف وتقييم أداء الطلاب. ال prime هي بيجيك مرة بالجمعة لتفرجي ل 250 مليون عربي كيف بتغني، وكلكم مرخيين بتضلكم. أنا بحكي وأنتم بتعملوا، كثير في فوضى عندكم، صفى كل شيء كوسة مسلوق. وبيتميز أسامة بأساليب تعليمية خاصة جدا ومتنوعة. إذا بعد تعملها بضربك راسك بين كتافك هيك مثل العصفور الصغير، يا دبيل العيون أنت. نقد لاذع. في غضب هون ما بتغضبي، كأنه ما عندك غضب، ما بيصير هيك. كل غنية الواحد بيحملها شو كلامها عم يغنيه تيعطيها وحشنة. معلش يعني بدش هالقد، بدك تفهمي. يا ابو السواعد ساعدوا، يا ابو النواعم طالع عند هون. كثير هيك جاي حكي انه عيوق لابسين طربوش بالغلط. لسان سليط. روح المشوار. بدك تقعد بالبيت تعمل قصاص، ما فيش تروح مشوار ابدا. ومن وقت لوقت ممكن يكون أسامة كتير مرح. كملي على الباقي. وكتير لطيف. خلينا نسترجع أفضل ملاحظات أسامة خلال ال débrief الأسبوعي. شو خص العالم انه ليكوا يا جماعة أنا مقرب، لحظة احنا داعس بالميات. عم بجس نبض، عم تاخذ ضغط، أو عم بتقوم من النوم، بدي أعرف شو كيف ببلش غنية هيك عم بتقلع. خلص سهر وليالي العيد. اليأس ضارب ضنابه عندك هيك، بعدين كل الوقت ايديك انه قبل ما تبلش غنية اعمل هيك، انه مدبوس والفايت بالحالة. منين جبت منين هالجمال مش معقول، منين جبت منين هالصوت اللي مش معقول. أهلي ما يرضون، أهلا ما يرضون، من وين بده يرضون هيك؟ لبيروت. هيدي للصين مش لبيروت. واليوم الطلاب والجمهور موجودين. مينو هذا اللي قاعد يظبط مناخيره؟ يا هيك انه اذا هيك لبنان يعني على هاللفظ التفاحة قد هالصوفه، كل ارزة طولها شي 18000 متر يعني، يا لبن انه عيني هالقد انفتح فيها كل عين قد القنينه يعني. راس بندورة. خايف عليك تكون عشقان وخايف عداد الدبان. نار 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 والنار تنشر نار. شو هي اللهجة اللي عم تغنيها بس أعرف؟ أي لغة؟ سوفيتية أو آسيا الوسطى؟ نار نار والنار شو نار بس وأنا راضية باللي حيكون. مكترين كثير حدا. شو مستخرجي container عن الفور جايبتيه، بدك تفضي كل شيء في عرب عندك بهالقطعه؟ هلا انا فايت قلت لي اوعى اوعى في عربه على الارض فالته هيك ما تحس عليها. يعني انا مش جايب constructor هون، مش حاطه constructor، حطيت ورق عشان ما يبين من جنب. صفرة، ايه معلم وسمير تدق هون، وحياتك طلع لي 3 خشبات من فوق. فتح ربيع بلادنا. ربيع ربيع صارت كمان من هلا ربيع ربيع هو فصل من الفصول السنة، بس ربيع شو هو؟ بس أعرف. بلادنا بلادنا كيف تكتبيها؟ ENA مثلا. وأحسن طريقة ليتجنب الطلاب ملاحظات أسامة التواليت. هلا قد القطعة بدها تواليت.